مرحبا عمو. 100 أهلين. الله يعطيك ألف عافية. عافيك يا رب. الله يسلمك. عمو، برأيك قديش الدخل المناسب اليوم للحياة المتوسطة بسوريا؟ مصعوب يعني. ايه، قديش الراتب لازم يكون تقريبا؟ والله أنا عندي ما عندي فكرة بنوب، لأنه ما بحسبها حتى على البركة. على البركة. على البركة. الله يعطيك ألف عافية يا رب. يعني عمو. باليوم مو أقل من 25 هو ومرته. طبعا أكيد. مو أقل. أكيد. ما عاد في حدا غشيم، كلياتنا ماشيين بالحياة ومنارة. مزبوط والله. كيف عمو ملاقي الحياة؟ قديش عمرك؟ هلا عمري 73. 73، إن شاء الله العمر كله يا رب. طلع بالحياة، نو عم كمل هالكم يوم وخلاص. الله يطول بعمرك. طيب عمو، بعد 73 سنة كيف لقيت الحياة، التجارب فيها؟ تعب يعني، ما عم تعملي شيء، عم تركضي الحياة، يعني كل واحد له طريقته شكل. اي والله. مع انه الاخوات من ام واب واحد، هذا طبع وهذا بطبع، حتى البنات هذا بطبع والبنت غير طبع الاخوات. مزبوط. سبحان الله، هيك الله مركب الكون. متعبة الحياة. مالك صحيح صغيرة بس بلشتي. مزبوط. شلون ملاقية الحياة؟ والله يعني أنا صار لي سنتين بشتغل، بعد سنتين حسيت إنه متعبة، وهي السنة أنا ما صار لي غير سنتين. بنتي قعدت أستاذة مدرسة، تمت سنة بس حتى ما تحط مسؤولية الأولاد على رقبتها، تركت المدرسة وطلعت. قالت لي بابا أنا ما عاد أقدر، لأنه هدول الأولاد صار شيء ما صار شيء بيجوا أهاليهم، شلون ما درتوا بالكم على أولادنا. مزبوط، كله مسؤولية وكله تعب. وأنت كمان عندك مسؤولية وأنا عندي مسؤولية، يعني ما تفكري إنه حدا. أنا قاعد هون على الكيس مالي مرتاح، راسي 100 شغلة، وكلياتنا بالهوا سوا. شو بتفكر؟ بشو بدي أفكر؟ مستقبل جديد أو أطلع لبرا لأوروبا؟ سابع المستحيلات. لا. قلت لي أنا لما بكون قاعد هون بيكون في براسي 100 شغلة، شو بيكون يعني في براسك؟ من العيلة، تدبير البيت، مرة شو طلبت، حضر لها أغراضها، يعني هالأمور هي. حضرتك أنت المسؤول الوحيد عن العيلة؟ صفيت لحالي هلا مغير. عندك أولاد غير كلهم الصبية؟ مجوزين، 3 بنات مجوزين والصبي مجوز، صار برا برومانيا هو ومرته وأولاده. عم بيت حماه قاعد، عنده ولدين. الله يخلي لك إياهم ويخليك فوق راسهم. الله يحفظك. ما بيساعدوك، بيعيلوك شوي؟ كله أنت شايله؟ أنا ما بطلب من شيء من حدا. طبعا. حبوا يعطوني كتر خيرهم، ما رضيوا. الله يطول بعمرك يا رب. علي أعمل همتي وبس. أنت قدوة لكثير من الأشخاص ولكثير من العالم. الله يسلمك يا رب. وأنت بمثابة أب لكل شخص هلأ عم يسمعك. على عيني وراسي. الله يطول بعمرك ويقويك. عمو، الشيء اللي أنت عم تعمله شيء كثير ثمين. الله يوفقك. بدي طمع أعمل إن شاء الله أكثر ما يمكن بالأحسن. أنا عندي معمل خرب بال14، هلا عم أشتري شوية عدة 300,000 بس عدة مفاتيح مع الشاكوشة والبنسة، لسه ما عمل شيء. سويت غلا 1,800,000، 900,000. شو معي عم حط، شو معي عم حط، شو ما بالأخير ما بعرف إذا بقعد بالمعمل ولا لا. تقعد. الله يطول بعمرك يا رب. أعمار بيد الله. الله يطول بعمرك يا رب. أنا متأكدة وواثقة إنه رب العالمين شايفك وعارف التعب اللي أنت عم تعمله. إن شاء الله. الله يخلي لنا إياك يا رب عمو. محتاج شيء؟ بتوصيني بشيء؟ لازمك شيء؟ سلامتك، بدي سلامتك. أنا كثير انبسطت بوجودك معي اليوم. تبسطك العافية. الله يخلي لنا إياك يا رب ويطول تبسطك العافية يا رب. شكرا كثير لك عمو. بالعافية عليكي. الله يسلمك يا رب ويخلي لنا إياك. شكرا كثير لك. أهلا عمو، ميرسي كثير على المقابلة معك. لك دخيل قلبك.